شامة. عافية عافية، هذا يومكم. العراق محتاجكم يا ابطال، والله محتاجكم. العراق، العراق مجروح، العراق انظلم يا شباب. ابطال يا ثوار، والله اسود، كلكم اسود. الله يحفظكم، الله ينصركم. تعلمنا منكم يا ابطال، والله تعلمنا منكم، تعلمنا، اعطيتونا دروس. احنا هذا عمرنا لا يا اعطيتونا دروس، والله والله على شجاعتكم وعلى صمودكم وعلى ولائكم للوطن. حجي انت مدرسه، مدرسه انت حجي. هذا ولاكم، تربيتكم يا حجي، تربيتكم احنا. والله العراق هو محتاجكم. العراق هسه وقت كلش صعب. انتم جيل الثورة، انتم الابطال، انتم الاسود، انتم والله سجلتم التاريخ، دخلتوا للتاريخ من كل ابوابه. صدقني حجي شباب، تربيتك يا حجي.